يا واش العشرة، مرحبا بكم في la chaîne ديالي. اليوم غادي نديرو واحد الفيديو جديد. هاد الفيديو هذا غادي نهضروا فيه من بعد ما رجعت اليوتيوب وهضرت على الغياب ديالي. اليوم غادي نحكي لكم القصة اللي بدلت لي حياتي كامله، كيفاش خرجت من المغرب وصلت للبرازيل. شحال من واحد كيسولني كيقول لي علاش اختاريتي البرازيل؟ البرازيل على حساب ما كنا كنشوفوا حنايا بان البرازيل لا حكه خايبه، لا حكه هادي، لا حكه هادي. داكشي اللي ملي جيت انا الصدمة باش حطيت رجلي انا هنا في البرازيل، داكشي اللي شفتو راه ما يمكنش. يعني دوك التوقعات اللي كنتو متوقعين على البرازيل وكنا كنقولوا البرازيل، لا لا لا، ماشي هذيك البرازيل اللي كنا كنعرفوا. هاد البرازيل هادي برازيل واحدة اخرى، هادي برازيل واحدة اخرى، هادي ماشي هي اللي كنا كنعرفوا. بالنسبة لاول حاجة درنا، اول حاجة ملي جينا لهاد الدولة هادي اللي هي واحد الدولة اللي كبيرة وكبيره بزاف، جينا حطينا رجلينا في المطار. اول ما خرجنا من المطار مشينا لوطيل، ريحنا فيه، بركنا استراحينا، دوزنا داك النهار ديال اول ما غادي تحط رجلك، ما كتحط رجلك تالف، ما عارفه شنو دير، ما عارف فين تمشي، ما عارفه شنو غادي تاكل. وان الماكلة عندهم ماكله ماشي الماكلة ديال المغرب، هادي ماكله مبدله بزاف. دوزنا هذاك النهار ديبانينا ريوسنا. الغد لي اول حاجة درنا، بما انك جيتي لنا للبرازيل شنو هي اول حاجة كدير؟ يعني بالنسبة لك انت اللي باغي تريح لنا، اول حاجة كتفكر ديرها هي الوراق. اول حاجة بدينا بها هي السي بي اف. السي بي اف اللي كيتصايب gratuit، يعني اي بلاصة اي ولاية حطيتي فيها رجلك في البرازيل، اول حاجة كديرها هي ال CPF. كتمشي كتدفع ال CPF ديالك، كتقاد الوريقات ديالك. ملي كيخرج لك ال CPF كتمشي كتدفع في la SUS، كتخرج لك واحد la carte ديال الصحة، يعني الا مرضتي ولا طرات لك شي حاجة كتمشي كدوز فابور. هادشي كامل كتصايبو غير بال passeport، يعني هادشي اللي ساهل و gratuit هنايا. من بعد ملي كتقاد CPF و la SUS كتمشي كتدفع البروتوكول ديالك على اساس انت اللي جيت كنتي جاي هنا للاقامة، كتدفع على اساس الاقامة. المهم ما علينا. المهم اول حاجة بعدا كيفاش خرجنا من الدار، بعدا اول خرجه لينا جايين متردين، جايين طالعين للمطار، كيفاش غادي نديرو، كيفاش غادي ندوزو. ايوا بدينا الحياة ديالنا. شوف الدنيا تبارك الله كثيرة. ها نتوما الناس اللي déjà كاينين في البرازيل راه عارفين الدنيا كيفاش دايرة، والناس اللي ما عمرهم ما جاو للبرازيل ها نتوما الدنيا كي دايرة. راه مع اليوم الحد الدنيا راه خاوية، هاد البشر اللي كتشوفوا فيه راه الدنيا راه خاوية بزاف. ايوا المهم هي اول حاجة خصك تعرفها على البرازيل، البرازيل هنا الا ما كانتش عندك اللغة غتلقى مشكل هنا، يعني صعيب هنا باش تواصل معاهم. غير هما واحد الشعب اللي مثقف وواحد الشعب اللي كيتعاون، يعني الا كنتي كترجم بالتليفون ولا شي حاجة راه هما اصلا كيتعاونوا معاك، كيترجموا معاك، كيخليوك كيتصنتوا لك، كيعطوك وقت. يعني واحد الشعب اللي ما فيه لا عنصرية لا حتى شي حاجة. والدنيا هنا تبارك الله الدنيا راه واعرة هنا، راه ما راه شي حوايج كتشوفهم من هنايا راه ماشي، يعني راه هادشي اللي كتشوف فيه راه بحال داخل واحد الدولة ديال الشينغل، ماشي دولة اللي بلا شينغل. راه تبارك الله راه الدنيا هنا زوينة هنا. وبالنسبة لنا الثقافة ديالهم ان عندهم واحد الشعب اللي هو مثقف بزاف وشعب واعي، واي واحد سولتيه كيجاوبك، واي واحد شافك تالف كيجي كيتعاون معاك، واي واحد اي حاجة انا طلبتها كيجيو كيتعاونوا معاك. ان الناس كيتعاونوا مع بعضياتهم. وانتم الدنيا تبارك الله الشوارع راه عندهم خاويين دابا مع اليوم الحد ما كاين حتى شي واحد هنايا، الدنيا راه خاوية كتصفى. ولكن راه تبارك الله حنا دابا كاينين في مدينة ديال كوريتشيبا، كوريتشيبا اللي هي معروفة بزاف البلاصة هادي. ما ننصحش اي واحد اول بديه ليه يجي يبدا بكوريتشيبا، حيت كوريتشيبا قاصحة بزاف، عندها مصاريف وشحال من حاجة. المهم هذه كانت بداية ديال القصة فقط. في الفيديو الجاي غادي نحكي لكم كيفاش شنو طرا في البرازيل، وكيفاش قادينا الامور ديالنا، وشحال ديال الفلوس خسرتي، وشحال ديال الفلوس باش جيتي من المطار. المهم اي واحد دخل la chaîne عندي ما ينساش يدير abonner، j'aime، commentaire، ونتلاقاو في الفيديو الجاي.